خرطوم المايه حته ممبار اول حاجه بنمشي فيه المايه زي كده اهو تمام. الحيطه اهي بتعكس لجوه كده وتمسك منين؟ من الدهن. بص تلاقي ايه الممبار بيجري معاك وتنضفه وتقلبه حته واحده. اهم حاجه ما يكونش فيه دهون كتيره وما يكونش مقطع. تجيب حته سكينه زي ما انت شايف بتوقفها كده اهو كده. اي سكينه بقى مش لازم حاميه، اي حاجه. مرة واثنين وثلاثة بتلاقي الوساخة بتنزل معاك زي ما انت شايف. تفضل شغال عشوائي عشوائي كده. بص كده دي نتفت معانا اهو كده على الاثنين يا ايمن. نقلب دي يا كمان، نديها شويه ميه عشان تمشي بسرعه. نعكس كده بتجري ايه بسبب ان مشي فيها الميه بس، والفرق واضح اهو ما بين ده وما بين ده. دي كده نتفت ودي ما نتفتش. بنمسك بقى المايه تاني وهي مقلوبه ومتنضفه. حته المنبره ايه ما فيهاش اي قطعه وساخه خالص، ما فيهاش وساخه خالص. دي منبره بقى معمول متنضف. ماشي ماشي. اللوم على عرق الصحه الدم الاحمر. ماشي اللوم على العرق ده يا زوز. ما والله اللوم ما مفهوش ضرر يعني ولا حاجه، عشان في ناس بتتحاسب. المفروض ايه؟ ما فيهوش ضرر. ناس بتسال عنه كتير. العروق الحمراء دي عشان المنبر طازه بس. العروق الحمراء دي الشريان بتاعه. ساعات بيكون ما فيهوش الكلام ده بس هي مش مضره يعني. الحمار ده الحمار ده عشان خاطر طازه. تمام؟ نركن دي هنا وننظف الحته اللي تحت دي نشوفها اهو. وسخه اهي واضح تحت. ودي اسهل طريقه لتنظيف المنبار. تقدر تبعتها للست والدتك، تقدر تبعتها لاختك واختي برضه عشان كله يستفاد.